كان تحب تجيب دخل محترم تاع فلوس وتتحل بيبان نتاع الخارج في وجهك، سواء تحب تخدم من تونس او انك تسافر لبرا، اسمع النصيحة هذه وركز مليح في التفاصيل، خاطر في اخر الفيديو باش نعطيك ثنيه واقعية لتطبيقها. اتعلم ثلاثة مهارات هذم في اقرب وقت: l'intelligence artificielle، صناعة المحتوى، وال montage vidéo. من الاخر، 2026 70% من ال marché digital نتاع صناعة المحتوى والاشهارات باش يتحول للذكاء الاصطناعي، يعني على كل 10 خدم تاع اشهار فما سبعة خدم باش يطلبوهم بال IA، وهذه فرصة ليك باش تتلنسى على بكري. بالنسبة لصناعة المحتوى، هي استراتيجية نتاع التسويق باش تحير بها اسمك على السوشيال ميديا. نقول سوشيال ميديا يعني السوق. حل عينيك مليح، كل بلاصة تدخل لها تلقى الناس شاده ال smartphone نتاعها وتتصفح فيها. هذيك هي المصيده اللي انت باش تحط فيها المحتوى نتاعك باش تبيع خدمتك. ال montage vidéo هو السلاح اللي باش يمكنك من خدمة des vidéos professionnelles باش تنجم تاثر émotionnellement على l'audience نتاعك. ال charge اللي باش توجه فكرتك نحو جمهورك على السوشيال ميديا هي ال montage professionnel. تحب تطبق توا نصيحه؟ نجم نعاونك. نجم تبدا تتعلم من توا وتصنع قصة نجاحك. انزل على ال lien اللي في ال description تاع الفيديو هذه او ابعث لي message فيه IA على الواتساب هذا 26 617 317 ونوعدك ب offre spéciale ما تحلمش بها في حتى بلاصه. معك شادي بن فرج، senior art director ومكون محترف منذ اكثر من 25 سنه. نجمت les références نتاعي: National Geographic Magazine، Fashion Week موسكو، وريدو، ديليس، دانون وبرشا اخرين. والفيديوهات اللي تشوف فيهم لنا هما من الخدمة نتاعي، ونجم نعلمك تخدم بنفس المستوى. See you later.